Good morning guys, qui دايرين لاباس عليكم, j'espère que vous allez bien. On se retrouve moi pour un nouveau vlog né sur ma chaîne et ça va être une journée avec moi en confinement. نهار معايا في الحجر الصحي tout simplement. Je vais vlogger اليوم toute seule حيت بغيت نوريكم شويه الكواليس ديال نهيلة, mais pas en tant que femme ولا en tant que مرا خدامه ولا, مي الكواليس ديال نهيلة لا يوتيوبوز اي نهيلة الانستغراموز. كدابا راني نشوفوا شنو حاطه حدايا وشوفوا شنو راني موجده باسكو جو في فيلمي ان توتو. دونك اليوم عرفتو راه فقت صايبت شعري, درت لي سوان وجهي, دابا درت ما كريم هيدراتونط اكسيتيرا. مازال ما فطرت ما حتى حاجه, شربت غير الماء وقلت جو في فيلمي دابا باسكو اليوم سي جورني تري شارجي عندي. جو دوا فيلمي, جو دوا بوستي سور انستغرام اون فوتو. بعد خاصني نجمع الدار هاد لي دو جور. جو سي با واش نتوما بحالي قولوا لي, مي هاد الايامات كاين الغيام وانا صراحه ماشي بنت تاع الغيام. اون فوا كيكون الغيام جي انفي دو ريان فير لوبوزيت. اي فاش كتكون الشمس كنوض فيها لا باش فيها الحيويه والنشاط وباغا ندير بلان دو شوز, وكندير بلان دو شوز داك النهار. مي فاش كيكون الغيام جو نو بوش با دو لي ولا جو نو بوش با دو كانابي. اليوم قلت غادي نفوق لكم لا جورني باش نتشجعوا انصامبل وقولوا لي واش نتوما بحالي فاش كيكون الغيام ما كتحملوش ديروا حتى شي حاجه. مي بون انا دابا جو فيلمي ان توتو, جو فيلمي ان توتو بهاد لا باليت هادي. ديجا فيلميت لكم بها ان توتو سور انستغرام, ان توتو فيولي شفتو في اخر فلوغ في لاشين دو فلوغ. دوكو جو في ريوتيليزي سيت باليت باسكو بزاف ديال البنات قالوا لي بلي كاينه عندهم في الدار ما كيعرفوش يستعملوها. اي غادي نستعمل هاد اللون نوريكم. هيا دي لا باليت بغيت نستعمل هاد لو فيغ هذا باستيل. Donc voilà, هادشي اللي كاين. on va filmer ensemble. Après je vais faire du montage ديال le montage على هاد لو توتو, وغادي نصايبو اون فوتو باش نحطها في انستغرام باسكو سفي لونطون وانا ماشي اكتيف في انستغرام. يعني جو في دي ستوري, جو في دي لايف اكسيتيرا, ولكن ما كنحطش لي بوست. مي دابا ام باك اي جو سوي ترو موتيفي ا فير بلان دو شوز. جو سوي ترو انسبيري. يعني بزاف تاع لي لوكونتات باغا نديرهم. شوفوا بوبي خنزه, ايوا بوبي نجيبها تشوفوها. هيا الخنزه ما كتبغيش التليفون. شوفي شكون هادشي؟ اوه سي كوا, سي كي هادشي؟ غادي نحط سي مي شفو مونج با لي شفو. يلا نفيلميو. اول حاجه غادي نوجد ما تونو, غادي نشوف شنو غادي نلبس في لو توتو وغادي نبداو نصورو فيه. الوغ qu'est-ce que je vais porter مشكله. je pense غنلبس شي حاجه كحله ولا بيضاء. alors soit un truc comme ça, soit un truc noir باش يبقى الفوكس. ديما انا جيسي دو فير ان truc بحال هكا باش يبقى لو فوكس غير على لو ميك اب ويكون فريمون لباس تري نوتر. دونك alors pour هاد لو توتو je pense شي حاجه كحله. alors je sais pas صراحه, ولا un truc blanc. فكرت نلبس هادي ولكن فكر غندير ان لاينر نوار je sais pas. اي عاوتاني في اخر توتو كنت لابسه الكحل. دونك je pense غنلبس لو بيج. je pense غنلبس هاد لا فيست, elle fait jolie. ouais je pense غنلبس هادي. alors في الاورديناتور غنطلق موسيقى اي غادي دابا غادي نقاد لي لايت ديالي. عندي هاد لا رينغ لايت هادي. غنشوف ان فيت جي انفي دو ندير فحال لا لوميير فاش كتكون الشمس. غنحاول نفيكيها, غنشعل هادي وغنشعل هاديك, وهادي غنديرها كلها بيضه لوميير بلونش, وغنشوف واش غيعطيها ان بيل ايفي د لوميير او با. اي بيان سور بوبي كي كتشوفني شعلت البيسي كتم جايه تجري. let's go. alors voilà ce que ça donne. غادي نقاد غير لا رينغ لايت باش متبقاش هكا. كتلقاو حدايا الرام ديال قرايه الماء باسكو جو بوا بوكو دو اي كنفيلمي انايا بمون 11 برو باسكو كيجيني بلو فاسيل اي بلو رابيد كو الكاميرا. فوالا غادي نقاد لا رينغ لايت مع لا كاميرا كامله وغادي نبداو. شوفوا انا جالسه كنصور, شوفوا الاخرى فين كتمشي تتكا ليا. بوبي هذاك راه ماشي فراش, حيدي فوق البيسي, حيدي فوق البيسي. مي سينو هيا دي الروينه. بون صافا راه وليت كندير هاد لابواط حدايا باش كلشي نخشيه لداخل. وحقا خصني نغسل مي بانسو. عرفتو شحال وانا ما غسلتش مي بانسو؟ الا قلت لكم واحد شنو نقول لك, واحد شهر ونص. اي سي فريمون با بوسيبل. وكل نهار كنقول اليوم غدا. مي جو بونس كو اليوم جو مي شوفير غادي نغسلهم. مي فريمون سي اون كورفي, جو ديتيست فير سا.
Je me suis démaquillée. Bon, après داك الكحول الصق ما بغاش يمشي مي صافي جو me suis démaquillée. درت شويه تاع l'huile دو شنو هاديك زيت ارغان بالصافرون ديال مارك غلوري. وصافي دابا غادي نمشيو نطيبوا الغدا. قلت بلا ما نفطر صافي تنتغدى ونيت مي ديجا الجوع. غادي نصايبوا اون سالاد و اون كيش تري تري هيلثي كتجي فريمون زوينه بزاف. يلا نمشيو. الوغ بسم الله كنتلاقاو في الكوزينه. دونك غادي نصايبوا اون كيش بالخضره. انا هادو هما الخضره اللي كنستعمل كندير القرعه والبرو والبروكولي. دونك ويلي كاع ما تيبان. دونك قلت البروكولي والبرو والقريعه كتجي بنينه بزاف. اون بليس كو دو سا الي تري تري هيلثي. المهم غادي نوريكم كيفاش غادي نصايبوه. دونك البرو راني غسلته غادي نقطعوا ليه لاطيت بحال هكا. راكم عارفين كيفاش كيتقطع البرو. غادي نقطع ليه هكايا نخليه شويه تاع الخضر كيعجبني وكيتعمر بلي فيبر صافي. وغادي نقطعوه نشلضوه. الوغ انا دابا قطعت لي ليغوم ديالي. درت البروكولي كما شفتوا البرو والقرعه قطعتها اون لاميل موالفه كنحكها. المره قلت نجربها هكايا مقطعه اون لاميل. ابخي نتوما سي كوم فو فولي. دابا غادي نزيد ليهم زويته بلديه. انا القرعه انا سبان ليغوم صراحه اللي كيعجبني ناكلو ونطيبو وداكشي ولكن كنديرو بحال هكا في لي كيش ايتو باش ما كيبانش وكنتنفعوا من المنافع ديالو. انا دابا غادي نزيدو لي زيبيس ديالنا. غادي نحك واحد 3 تاع الدروس تاع الثومه وغادي نزيدو معلقه صغيره ديال السكينجبير بحال هكا. راس المعلقه ديال الابزار باش ما تجينيش حاره. انا ومعلقه صغيره ديال الملحه. وغادي نديرهم يطيبوا. لاباط خديت لاباط فيتي باش ندير لاكيش. نتوما تقدروا تستعملوا سوا لاباط فيتي سوا لاباط بغيزي. انا كتعجبني لاباط فيتي باسكو كتجيني تري تري ليجير. دونك غادي ناخذ ان مول هكايا داير بحال هكا يكون شويه عريض ونحط فوقو لاباط ديالي. فوالا فوالا شوف فريمون راه هي il n'y a rien de plus facile que هادشي. دابا غادي ناخذ واحد الفرomage وغادي ندهن به لو فون ديال ما طارت. انا غادي نستعمل هاد بوك. اون فيت هذا سان فرomage طارتيني اللي ما عمري صراحه سمعت به حتى شفت لي فيديو ديال تو بور سو فير بيل ليلى اللي ديما كتستعملو في سيكيش. دايوغ حتى هاد لاكيش اللي انا كنصايب سي ان بو انسبيري دو لاكيش اللي كتصايب اوسي ليلى. دونك وصراحه مشيت شريتو ابري سا ريكومونداسيون اي صراحه جادور كيبنن بزاف. دونك غادي ناخذ اون اسي غروس كونتيتي. Après, l'étape elle est optionnelle. يعني si vous êtes gourmand, si vous aimez le fromage, داكشي انا ما كنستعملش الفرomage رابي بزاف يعني كنخليها بلا فرomage. دونك كندير هذا لتحت باش كيبنن ليا لاكيش. الوغ بور العماره ديال لاكيش سي سامبل. كيخصكم البيض ولا كريم فريش. دونك انا كنستعمل 4 ديال البيضات والحليب. حتى الحليب انا كنزيد شويه تاع الحليب باش كتجي اونكتوز. فوالا غادي نزيدو 3 المعالق صغار ديال لا كريم فريش كبار زعما 1 2 et 3. هكا وغنزيدو 2 معالق كبار ديال الحليب.
الزير شويه فوالا وبيان سور مليحه. غناخد ان فوي بحال هكا وغادي نجي نخلط لو طو. ابري نتوما تقدروا تزيدوا لي بغيتو تقدروا تزيدوا مع الكروفيت الدجاج شاركوتري سي كوم فو فولي. انا جوبونس غادي نزيد شي طريفات ديال الشاركوتري معاه. دونك دابا غادي نجيو نمونطيو اون فادير هاد لاكيش ديالنا. دونك لا فارس ديالي ها هي دي طابت كما كتشوفوا. غادي نزيد طريفات ديال الشاركوتري بحال هكا هادو ديال الدجاج كوم سا. فوالا و غادي دابا ابخي نكب هادشي البيض ولا لا كريم فريش ونحلب. ودابا هنايا سي اوبسيونيل سوا تزيدوا فرomage رابي سوا ما تزيدوش. انا ما كنزيدوش. ودابا غادي ندخلها الفران باش طيب. يفو بريشوفي لو فور باسكو لا بات فيت راكم عارفين كي خصها الفران يكون ديجا سخون. وكنخليها واحد قول واحد 15 20 مينوت بحال هكا كنبقى حاضيه فاش كيكون الفران ديجا سخون. يعني حطيت لغديبه من بقات لاكيش انا غنحطها مي بون. هاي ديال لا سالاد لا فاموس سالاد اللي كنديرو ديما او دميدي. سي هاي Salut, ça va ou quoi? Est-ce que ça va? صافي غنجيب لاكيش نحطها هنايا. او ها هي ديال لاكيش شوفوا كي كتجي فريمون واعره. هانتوما شوف كتجي فريمون واعره. دونك كنتفرجوا في كاسا دي بابيل. علاش هذا وراجو؟ سبيطر هذا. جالسين او كالم. طبعا كاين الكاسا دي بابيلوس. خرجت لا سيزون 4 وقلنا دابا نشوفوا شويه لا سيزون 3 غير باش نعاودو ناكلو. اميش بليز اميغوس كاسا دي بابيلوس. Hello guys, donc Nest. صراحة نست جو سوي كوبابل ضربتها بنيسة بقينا على شي 3 ولا 4 ساعات سويتها لا سيست فريمون طحت هكا و جو مو سوي اندورمي. دابا راه فقت يلاه لا هادي فقت هادي واحد 1 اور دابا فقت مع ديك 7 دابا راه 8 فقت مع 7 جمعت الكوزينه جمعت الماعن ديال الغدا نظمت الكوزينه اكسترا وخليت الماعن كيقطروا وقلت علاش لا ما نديروش ان بتي غاتو جو فو مونطري شنو لقيت هادي في البلاكار. واحد النهار كنت كنتقدى اون بيرسون اللي كانت معايا elle m'a recommandé هذا. بون انا صراحه شوي با تري فان دو هاد لي بواط اللي كيكونوا ديجا فيهم لي ميكستور ديجا مخلطين. انا صراحه كنبغي نخلط داكشي بوحدي ولكن هذا شكروه ليا بزاف الناس اللي معايا في الخدمه هما اللي قالوا لي خذيه فريمون تيجي بنين بزاف. دونك سي لي بروني. المهم دابا راه كتسمعوا الصداع حيتاش مهدي طلق كاسا دي بابيل في الصالون. دونك فوالا انايا غادي ناخذ هذا غنصايب به دي بروني وغادي نديرو في هاد لو مول داير. هو نورمالمون خصني نديرو في ان مول كاري ولكن ما عنديش ان مول كاري صغير دونك معليش غادي نديرو في ان مول هكا. دونك قالك هذا خصنا نزيدو ليه زيت الروميه 75 ml وخصنا نزيدو 50 ml ديال الماء. انا صراحه ما غاديش نزيد 75 ml ديال الزيت حيت ما كنبغيش داكشي يجي مزيز بزاف. غادي نزيد غير شويه تاع الزيت وغادي نزيد اني ميزانيه ديال الماء وصافي يلا نبريبار سا. نسيت ما نقول لكم اللي غنزيدو اوسي بيضه. الصراحه سا سالونس بيان جوباش يبان لكم ولكن فيه طريفات هكا دي مورسو دو شوكولا. الصراحه سا برومي جو بونس كو فريمون هادشي غيجي بنين. اي فوالا دونك فوالا سكو سا دون. غادي نجي جو في ويلي مون مول ونكب لا ميكسور ديالي مع الصراحه كيفاش غادي يجي حيت درت داكشي بلا عبارات مع هذاك الكاس العبارات ديالي تخسر. ناخذهم ايرخا فوالا وندخلوه للفران. انا جي ديجا بريشوفي مون فور ل 180 دوغري وغادي يطيب لمده 30 دقيقه.
voilà ce que ça donne. انا j'ai rangé في هاد لا كوربي هادي كندير فيها كاع لي زاباري شوفون ديالي وغتبان لكم هادي تما. هادي كونفيت درت فيها الحوايج اللي يلاه كومونديت من شيئين هاد الايامات خليتهم تما باش نشوفوا واش نتوما فوزيت انتريسي ندير لكم ان اول او با. انا الا راكم كتبعوا لي فلوغ ديالي vous savez que مره كندوز دي كوموند اون لين باسكو الصراحه دي فوا جي بوزوان داشتي دي تروك اون لين ابار ماشي شي حوايج ضروريين مي دي فوا جي جوست بوزوان دو فير ان بو شوبينغ باش نطلع شويه المورال. اي جافي باسي اون كوموند شي اني الصراحه وصلتني سانز اوكان سوسي. جافي ديزانفيكتي لو كولير قبل ما ندخلوا للدار ودخلت الحوايج وراني حاطاهم. دوكو نتوما دابا قولوا لي واش بغيوني ندير لكم لو اول شي ان كوميم. انا سا مكوت ريان قولوا لي ديري غادي نديرو غنحطو لكم. سي سا نفوز انتريس با ما غنديرهمش غادي غير ندير الحوايج في البلاكار وصافي. مي باسكو اخر مره حطيت لو اول شي ان بزاف الناس عجبهم مي عاوتاني بزاف الناس قالوا لي لا سي با لو مومون ما داكشي ديال كورونا اي تو اي بيان سور جو كومبرون ولكن عاوتاني جو مي دي كو vu que on est dans une situation assez difficile on a besoin de regarder des trucs qui vont nous divertir et les hauls je vous montre ce que j'ai acheté. Vous n'êtes pas obligé d'acheter les mêmes choses les je pousse pas à l'achat, je vous montre juste qu'est-ce que j'ai acheté. Oh, ça fait. Donc dites-moi dans les commentaires est-ce que ça vous intéresserait ou pas. La chambre à coucher هي مازال مروونه مهدي قبيله دار لا سيستما مازال ما جمعتش دوك لي بانسو محال غادي نغسلهم اليوم. فرانشمون جو سوي ولكن واقيلا جو مشوفي وغادي نغسلهم parce que j'ai envie de filmer plein de trucs et mais je peux pas filmer avec les pinceaux sales surtout les pinceaux pour les yeux. ايوا هادشي اللي طالع مي بدا فرحت حيتاش لا بيس ماكياج قديتها اذا فزي فريمون لونطو ما قديتهاش. ديك لا بيس سي لون دي بيس في لا ميزون اللي كتكون ديما مرونه باسكو كنجلسوا فيها اش 24 الا ما كانش ميدي جالس فيها كنكون جالسه فيها انا فيكو صغيره دغيا كترون كنحط فيها كاع لي كولي اللي كيوصلوني اكسترا دونك دغيا كتنوض فيها الروينه اون بليس بوبي كتبقى تلعب فيها يعني جو ليس ايماجيني مي صافي دابا راني على حساب الطابلو لو غاتو بروني غادي نمشيو نقطعوه. هذا لو بروني كيسكيل دون صراحه كيبان بنين. غادي نشوف واش عندي سكر غلاس كوم سا جو سوبودغ من الفوق وغادي نقطعو نحطو صراحه سا باغي ترو بون. الشوكولا فوندو من التحت ça a l'air trop moche. Et voilà دو لو بتي غوتي ديالنا لي برونيز اي جو بانان بالحليب بصحتنا ورحنا. بوبي هي بحال ديما جالسه حدايا هنايا ميدي تا هو جالس حدايا هنايا كنخدمو ما في منسانه. مي سينو بور الناس اللي كيسولوني ديما شنو هو لو لوجيسيال دو مونتاج اللي كنستعمل most of the time كنستعمل هذا سي اي موفي. سينو اوسي تعجبني فاينل كات برو مي فاينل كات برو بعدا il est payant داير $400 il faut l'acheter et il est plus complexe. يعني الناس اللي كيبغيو يديروا دو غرو مونتاج يعني حنا فاش فريمون كنبغيو نديروا دي مونتاج تري élaboré كنستعملوا هذا ولا فيلمورا. سينو انا اي موفي بور لي فلوغ العاديين لي فيديو العاديين. شوفوا هذا الزين هذا شوف بوبيتو ما فيفي انتي زوينه. بون كيما شفتوا جلسنا انا ومهدي انا بوسي انايا دابا خدامه سور لو مونتاج تاع هاد لا فيديو اللي كتشوفوا دابا اي انا ومهدي ان فيت مره هكا دي ريونيون كنجلسوا on parle du travail tout simplement de la chaîne de vlog parce que عندنا la chaîne de vlog ensemble et الحاجه اللي ما كتعرفوش هي انه حنايا en fait les vidéos etc عندنا des analyses اللي كيديرهم لينا يوتيوب باش كنشوفوا شنو هي لا فيديو اللي خدمات شنو هي لا فيديو اللي ما خدماتش شنو هي لي فيديو اللي كان فيها لو بلوس دو لايك لو موان دو لايك لو بلوس دو كومونتير etc donc on analyse داكشي وكنشوفوا شنو اللي عجبكم كثار شنو اللي ما عجبكمش باش حنا كنقدروا نطوروا من notre contenu parce que bien sûr ça sert à rien اننا نديروا du contenu اللي ما كيعجبش au final donc votre avis compte et on essaie de voir et d'analyser شنو هما لي فيديو اللي نتوما تيعجبوكم باش نزيدوا نكثروا منهم et surtout que vu qu'on est en confinement la chaîne de vlog je sais pas صراحه شنو غادي نديروا فيها parce que on peut pas vous vloguer quotidiennement la vie à la maison parce que واحد الوقيته غيولي داكشي ريبيتيتيف. دابا صافا on essaie de gérer parce que كل نهار كنديروا شي حاجه مبدله على نهار دافون
ولكن غيجي واحد النهار on va être saturé. Donc on a essayé de trouver des idées de vidéos à faire, بحال des challenges, بحال واحد لا فيديو مهدي غنديروها sur sa chaîne ديال les parfums. غير stay tuned, vraiment une idée de vidéo très intéressante. Et voilà, donc on a essayé درنا واحد le brainstorming. Et mazal, du coup, on essaie de voir les vidéos qu'on peut faire. Et ça fait, donc, en fait, la chaîne de vlog, on l'étudie, que ce soit la chaîne de vlog ou ma chaîne. Ma chaîne, عندي des analyses, عندي واحد اليوتيوب كيدير لي واحد لي غرافيك اكسترا باش كنشوف شنو هي لاكتيفيتي ديال لا شين، نقدرش نقصد لاكتيفيتي اكسترا. وحنايا كناخدو دوك لي زاناليز و اون لي انتربريت حنايا كنشوفو شنو نقدروا نزيدو شنو نقدروا نقصو باسكو اون بران سا تري او سيريو باسكو حنايا بيان سور راكم عارفين يوتيوب سي با جوست اون باسيون ولا سي كوميم ان ترافاي اوسي باسكو اون انفيستي بوكو دو نو ميم اون انفيستي بوكو دارجون دسو اوسي اي اون اي لا ديبي لونطون. انا راه ما شين قربات ديال 3 ans donc voilà. Mais sinon هادو هما الكواليس un peu ديال داكشي ديال لو يوتيوب ديال الانستغرام ديال لي فيديو اللي كتشوفوا. سي سا سي بوكو دو travail بوكو d'investissement. دابا il est 1h du matin يلاه بديت المونتاج. بون يلاه بديت هادي واحد شويه باقي عندي ما ندير فيه. ابري غنخليه يتابلودا، غادي نمشي ندوش، غادي نجي نقاد لا مينياتور اكسترا نحطو باش غدا ان شاء الله جيسبر يتابلودا في الوقيته هي هذيك. الا بغيتو المره الجايه نوريكم كيفاش كنقاد لي مينياتور كيفاش كنابلودي سور لا شين سي سا فوز انتريس. اي اوسي باغا ندير اون فيديو ديال بور لي جون فيت اللي باغيين يبداو يوتيوب واللي باغيين يبداو انستغرام واللي ما عارفينش كيفاش يبداو ولا منين يبداو. جو بونس كو غادي ندير اون فيديو اللي غادي نهضر فيها على كاع داكشي. غنقول مي زابوني سور انستغرام ديكو تبعوني سور انستغرام انهم يطرحوا عليا كاع لي كيسيون اللي عندهم علاقه بيوتيوب وغادي نجاوب على دوك لي كيسيون en toute transparence. يعني على les revenus, على comment commencer, على الخلاص كيفاش داير etc. parce que je sais que c'est quelque chose qui intrigue beaucoup. انا صراحه ما كنبغيش نقول شحال كنتخلص من يوتيوب parce que déjà c'est quelque chose de très variable. يعني كل شهر ورزقو، ولكن on peut donner une idée باش الواحد يعرف باش ما يبقاوش في الفلو باسكو بزاف ديال الناس بدا يسيماجين دي تروك لا علاقه لهم بالواقع، كيسحاب لهم الملايين كنتخلصوا alors que c'est pas vraiment le cas. Donc voilà, et كيما مهدي ديما يقول يوتيوب c'est comme un projet, c'est comme شي حاجه انفستيسيتي فيها بحال شي قهوه حليتها خدمات لك راه غتدخلك، ما خدماتكش ما غاديش تدخلك. Et voilà. Donc sur ce, je vous fais des énormes bisous. Merci d'avoir regardé le vlog هذا حتى الاخر. انا promis راني j'essaie vraiment de faire mon maximum pour vous poster le plus de vidéos possible. وراها جايه une vidéo Netflix نوريكم كاع لي سيري اللي كنتبعوا، كاع لي سيري اللي تقدروا تشوفوا pendant هاد لو كونفينمون هذا باسكو كاينين فريمون دي سيري زوينين. اي دوكو فوالا ما تنساوش تخليو لي لايك ديالكم الى عجبتكم لا فيديو، وشاركوا القناه الى اول مره تفرجوا الفيديو ديالي ومازال ما شاركتوش. اي دوكو جو في دي بيزون، نتلاقاو très prochainement ان شاء الله pour une nouvelle vidéo. Bisous. Bye.